بعد زمن طويل ومدة من التيه، يجد أمون نفسه في وسط المحيط على بعد جزيرة قريبة من السكان. السلام عليكم جماعة الخير، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. امون Adventures كالعادة، رانا في الميناء الصغير الشاطئ الثاني. يوم راه الراية خضراء بإذن الله، بحر راه طابلة زيت. حاجة كاع الشابة اللي تعجبني في الشط كي يكون عنده غابة وراه، تجيب البحر القدام، ما تجيب الرملة، ما تجيب الغابة كيما هكا. الحاجة كاع اللي تعجبني في الشط هذه هي، تما تولي عندك بلاصة وين تخيم، عندك بلاصة وين تدرق على الريح، عندك بلاصة تدفى فيها في الليل، شابة بزاف. كيما هذه وحدك castaway mode. عندك شتاهي الرملة تاعها حامية بزاف، بصح منطقة رائعة. مليح خاطر قلت لك الرملة راهي حامية، كاينة واحد الشوك خفيف. شحال نبغيهم ذو البلايص، تجيبها في بلاصة بعيدة على الشط، بلاصة مليحة فيها الظل كيما هكا تحت شجرة، تقعد تشوف على مد البصر في البحر. منظر يستحق باش توصل بلاصة كيما هذه على جالو، رائع سبحان الله. على مد البصر كل شيء يزرق، روعة.